السلام عليكم ورحمة الله. حنايا غادي نكونوا مع أول درس في الثانية بكالوريا في علوم. سي لا كونتينيتي هي لو بروميير لوسون دو لا دوزيام باك سيونس اكسبيرومونتال أو بيان سيونس مات. نعم، وأول فقرة غروند أن لا كونتينيتي دون فونكسيون أو أن بوين. أولا كبيرة هي لا كونتينيتي دون فونكسيون أو أن بوين في واحد النقطة. فوالا غادي نبداو بديفينيسيون تعريف. soit f une fonction définie sur i et le domaine de définition de f c'est i et a appartient à i, appartient à la domaine de définition. نعم، امتى كنقولوا f continue en un point هي le point c'est a. امتى كنقولوا f continue en a f continue en a. شنو كيكافئ هادشي؟ c'est équivalent à ملي كتكون f continue en a c'est équivalent à. نعم، أول définition limite quand x tend vers a. هنايا درس على كونتينيتي كيعتمد بزاف على لا ليميت de f de x est égal à f de a. يعني خصنا نحسبوا الليميت ديال f ل x quand x tend vers a، وخصنا نلقاو في النتيجة نفس النتيجة ديال f de a. غنطبقوها هنايا في هاد ليكزومبل باش نفهمو كتر. عندنا مثلا واحد الدالة une fonction numérique définie par f ل x شحال كتساوي x à la puissance 3 moins 8 sur x moins 2. نعم، و f de 2 égal à 6. هنايا في هاد الحالة هادي ملي كيكون x différent de 2. نعم، هاد لا فونكسيون مديفينيا بهذا التعبير هذا. ملي كيكون x يخالف 2 وملي كيكون x كيساوي 2 f ديال 2 هو 6. فوالا، بغينا دابا اول سؤال ديتيرميني دي اف. نعم، نشوفوا دي اف اللي شفتوها السنه الماضيه شفتوها حتى في ترون كومان. يلا كيفاش نحددوا دي اف في هاد الحاله هادي؟ دي اف شنو عندنا هنايا؟ هاد الداله هادي فيها دينوميناتور يعني فيها المقام كيفاش خصو يكون؟ شنو كنكتبوا في دي اف؟ نكتبوا بعدا اكس ابارتيان ار. المقام كيفاش خصو يكون؟ اكس موان 2. كيفاش خصها تكون؟ المقام ديما خصو يكون يخالف الصفر ديفيرون دو زيرو. فوالا، ولكن ما ننساوش هذا التعبير الثاني. عندنا اف ديال جوج هي 6. هذا شنو كيعني؟ هادشي كيعني بلي جوج حتى هي راه داخله في دي اف، يعني غادي نديرو انيون 2. فوالا، ما ننساوش هاد التعبير هذا. اف ديال جوج يعني جوج داخله في دي اف، يعني جوج داخله في دي اف. فوالا، غنحاولوا نطور هاد التعبير الاول اكس ابارتيان ار توجور. ما معنى اكس موان 2 ديفيرون دو زيرو؟ معنى ديالها ان اكس ديفيرون دو كوا ناقص جوج نرجعو للطرف الاخر، يعني اكس يخالف 2. انيون 2. علاش انيون 2؟ حيت اف ديال جوج عندنا كتساوي 6، يعني جوج داخله في الدومين دو ديفينيسيون. شنو غتعطينا هادي؟ اكس ابارتيان ار يعني ار كامل، و اكس يخالف 2 يعني ار كامل من غير 2. ار كامل من غير 2 انيون بالاضافه الى 2، يعني ار كامل من غير 2 انيون يعني اتحاد 2 من غير 2 وكاينه 2، يعني 2 كذلك داخله في ار، داخله في دي دو اف. يعني دي دو اف في هذه الحاله ار، يعني حيدنا جوج ورجعنا جوج، يعني غتبقى لينا نيت ار. فوالا، يعني دي دو اف في هذه الحاله هو ار، يعني اف معرفه على ار كامله. فوالا، دابا راهو لينا اجي لينا السؤال الثاني، ديال لا كونتينيتي دو اف اون 2.
فوالا اش شفنا في لا ديفينيسيون باش تكون اف كونتيني في جوج في هذه الحاله هو اثنان. اشنو خصنا نحسبوا الليميت ديال اكس طونفير في هذه الحاله هذه هو اثنان. يعني شنو خصنا نحسبوا الليميت ليميت كون اكس طونفير دو ليميت شفتوها في الاولى باك. خصكم تكونوا مراجعين مزيان هاد الدرس هذا ديال ليميت دو اف لي اكس. خصنا نحسبوا الليميت ديال اف لي اكس. قالك اتش ديال لا كونتينيتي دو اف اون دو، يعني يقدر تكون كونتيني يقدر ما تكونش كونتيني. راه من السؤال كتوقع النتيجه هنا. قالك اتش دي ادرس، يعني يقدر تخرج كونتيني يقدر ما تخرجش كونتيني، انت وزهرك. امتى تخرج كونتيني؟ الا عطاتنا في الاخر اف دو في هذه الحاله هو شنو؟ اف ديال هي اف ديال جوج. يعني شنو خصنا تعطينا في الاخر؟ تعطينا 6 باش تكون كونتيني. الا عطاتنا شي عدد من غير 6 راه ماشي كونتيني. فوالا دابا غنحسبوا الليميت ونشوفوا واش تعطينا 6 ولا تعطينا شي عدد اخر. فوالا شنو هي اف لي اكس؟ باش غادي نعوضوها بالتعبير ديالها. التعبير ديالها هو اكس على بويسونس 3 موان 8 sur x moins 2. Voilà, égale limite toujours x tend vers 2. Voilà, x à la puissance 3. Déjà نحسب هاد الليميت. شنو هي 8؟ 8 هي 2 على بويسونس 3. هنايا كاينه x على بويسونس 3، يعني اوتوماتيكمون راه حتى العدد الاخر غتكون فيها لا بويسونس 3. وبما ان عندنا هنايا 8، اشنا هي 8 هي 2 أس 3، يعني 2 في 2 كتعطينا 8 سيغ اكس موان 2. فوالا نكملوا الحساب ديال هاد الليميت. توجور ليميت اكس طون فيغ 2. فوالا شنا هي اكس على بويسونس 3 موان 2 على بويسونس 3؟ سي اون ايدونتيتي غوماركابل. شنو تقول لك هاد الايدونتيتي غوماركابل؟ أس 3 ناقص بي أس 3. نكتبها عليكم هنايا نذكركم بها. شنو هي أس 3؟ شفتوها في طخون كومان، شفتوها في الأولى باك. على بويسونس 3 موان بي على بويسونس 3 شحال كتساوي سي عقلوا عليها مزيان. موان بي فاكتور دو أو كاري. هنايا كاينه موان، هنايا كاينه بليس بي بليس بي اون كاري. فوالا شفتوها في طخون كومان، شفتوها في الأولى باك. ايدونتيتي غوماركابل ديال لا بويسونس 3. فوالا نرجعو دابا لهنايا وغادي نطبقوا هاد ليدونتيتي غوماركابل، نطبقوها هنايا. يعني شنو هي اكس على بويسونس 3 موان 2 على بويسونس 3؟ هي موان بي، يعني اكس موان 2 فاكتور او كاري. في هاد الحالة هو اكس بليس بي يعني 2 مضروبة في اكس. هو اكس و بي هو 2 بليس بي او كاري بليس 2 كاري سور اكس موان 2. فوالا غتمشي اكس موان 2 مع اكس موان 2. شنو غتبقى لينا؟ اكس طون فيغ 2 تبقى لينا اكس كاري بليس 2 اكس بليس 2 على بويسونس 2 اللي هي 4. فوالا ودابا ممكن نعوضو. الا عوضنا شنو تعطينا 2 أس 2 زائد 2 في 2 زائد 2 أس 2 اللي هي 4 زائد 4 زائد 4 اللي هي 12. فوالا اللي هي 12. اشنو كنلاحظوا؟ عطاتنا في النتيجة 12 وما عطاتناش 6. يعني 12 اللي عطاتنا. دونك ليميت ديالاش ديال اف لي اكس كون اكس طون فيغ 2 اي ديفيرون دو اف دو 2. ما عطاتناش نفس النتيجة حيت اف ديال جوج هي 6، وهنا عطاتنا 12 ما عطاتناش نفس النتيجة. الوغ شنو غنقولو؟ الوغ اف واش كونتيني ولا ماشي كونتيني؟ شنو قلنا باش تكون كونتيني؟ يكون عندنا التساوي، تعطينا نفس النتيجة. هنا ما عطاتناش نفس النتيجة. الوغ شنو غنقولو؟ اف ني با
ne pas continue en دو حيت ما عطاتناش نفس النتيجة. وشكرا، إلى فيديو قادم إن شاء الله.